ذكرتني Mass Effect. ما لعبتش انا Mass Effect. هيك قصة بالضبط، هذا كله ازرق وانا عارف كيف لابسين. انت لعبت Mass vice Effect؟ president. Thinking a lot about those days on the campaign trail. I bet we can use a lot of those techniques against the Zin. Yeah. That Topeka Yeah. get pretty messy. صوته كيف؟ حكينا معاه. هسه ايش؟ قولوا لنا complete race، ياه. تعال تعال، عشان هيك side mission هي. انت كنيسة سيميولاتسيا. كنيس كنيس اذا race ما بتصير. Race הזה היה כחול. אני נכנס לסימולציה כרגע. מה איתך؟ كيف بدي انزل؟ بدك تكبس على ال gate هاي اللي فتنا عليها الصفرة، تقريبا فوق الزرقاء. يلا. كنت بجرب اصلا لغاية قبلك عشان مش حاجة تمشي كل الطريق انت كمان. ما انا وراك بالضبط. اياك. يلا بنخلصها بناخذ XP منيحة اللي هي. هذا نشوف. هاي عادي ما لعبتهاش اللعبة يعني من قبل. عن جد عم تسألني السؤال كمان مرة. شو؟ المرة الرابعة بتسألني إذا مش الثالثة. إذا أول مرة بلعبها. هاي المرة الثانية. هذا ال race sprint هذا. والله بتعرف شكله عن جد الحل زبط هذا. ما عوضتش عملت crash. فيش FPS drop. ابدا okay، الالعاب نفسها مشكلجية. Nobody can catch me. صار سريع كله. عم تنسرق اللعبة. عليك. نت. Fastest man alive. جول. We were fuck you. خلاص هذا هو. دقيقة. مش قادر من أبونا مصاري. 5000 كاش. 5000. عاطل. مش عاطل. ميل الباش كان actually. ليه بدك تقلده انت؟ اخي عشق لذيذ. بس يلا نغلي هون شو؟ خلصنا ال mission هذا هو. Remember when Pierce got in a fight with that reporter? صارت ال system لا mission ثاني. Think you can do more damage than those two did? في هاي ال fight club هاي كانت mission شرموطة. Fight ولا اي شيء ثاني انسى. مش fight club. استنى بس نروح نخانقنا هذول. انا بتذكر ب Saints Row 3 كان يكون في شو اسمه، كان يكون في تحكي زي كمبيوتر نضرب فيهن، لابسين اصفر ايش الشكل. هون غيروا نمط اللعبة. زيانتي تايم الشلام deleted. شو هاي ابوك؟ حلو. عندي شو؟ رمضان جاي عليك. كيف نكسرها هاي؟ فيها ثلاث طبات. كسرها بالجليد، مش متذكر كيف. يا عم عم حاول دوبش. Exiting flashpoint area. شو ال flashpoint؟ كيف تتظبط هاي؟ عندي مسال، عم بجرب. معي بازوكا انا؟ معي ليزر. ولو هات نضرب مع بعض. 2 Q، هات نشوف. 3 2 1. انا ضربته نص ساعة بعدك. لا فكر هاي ability تاني رح نفتحها مع الوقت. شعوطت؟ شعطني. طب والله لذيذة هاي والله اللعبة. والله شكلها بدها تحلى بعد اكثر لقدام، لكن هتخل بلكي بكره كمان اذا فضيت انت بكره كمان نفوت نلعبها. ماشي بصير. ليش كنك عندي؟ لا بس الزيت متبل علي انا هذول هيك. لازم نكسرها. اطلع هيك. Maintenance shield at 66%. بصي بوطوس אתה רוצה ללכת לפה בוטוס? בוטוס, מה קרה לך בוטוס? למה לא אכלת? זה alien בן מה אתה עושה? מה אתה עושה פה בוטוס בבקשה בוטוס? בוסי. بكوس قيمة שלך. علقت ولا وعلقت عنده وراحت. يلا حلو. هيتردد المخشب قال لك لا لا خلص عزوف. مش كمان دور. علقت؟ لا بقول لك انه المخشب قال لك مش كمان دور خلص. مش كمان دور. لسه انت عملت فوز. اعمل كمان واحد ابل جنرال روبوت. انت عم تعمل لنا هذول بصدر، قول لي انا باخذها بجدية اكثر اسا. قول لي هذول اللي بيخلقوا علينا كيف بدك ذكرني قول لي. بيخلقوا على ايش؟ هاي الطابات الحمر اللي بيخلقوا علينا بيعملوا respawn. بدك تفجرها تطخن عادي، بدك تضلك تطخ فيهن لحد ما بيناموا. هي وصلتك، هي هذا الاخير. انا بسويه. بنزونا. Activating main defenses. بعد كمان واحدة؟ لا بس لسه بالنص. prototype العادة. في هذا اللي على ال machine gun هذا لازم نلمه نياك هذا. ألزن هذول لما تركض وتضرب، احلى ال cutscene كيف بيجي. بقول لك سلي كثير. ليه مكيف عليه؟ يا maniac زي ما بوليس الزب. Reinforcements engaged. سيف النار. سيف النار. اخوني اموني عنها ولاد الشرموطه. اسحب وراك نمير. نزلته جمده بعدين نزله. فجر ال portals هذول. portal بدي اخليهم نطلع عليهم. لا يا زلمة بدنا نخلط اذا الوحش الكبير والنيكو نعمل له absorb، ناخذ ال element منه. بس امك شرموطه. سيف النار لقد تحليت بزبر لا ينحني. هذا هو؟ مش حدا بده يجي نيكها؟ شوف شوف شو معاي. شفت بنفع انا كمان اخذته من قبل بس بطأ كثير. Ranked up. شو صار عندنا بال store؟ تعالوا تلعبوا طخوا علينا. والله لعبة اخت شرموط، اسمع مش رح العبها غير لما انت تلعبها معاي، فخليها لنا الاثنين. حكيت انت على Borderlands. لا اخي ما قلتش هيك على Borderlands. لا لا ما قلتش هيك على Borderlands. Jump air dash twice per jump. بس هي عجبتك Borderlands. ايه؟ وهي عجبتك Borderlands ها؟ مش عاطلة. انت عجبتني. شو خلص؟ Did you notice who I was? شو؟ شو عم بتساوي صار لك voice voice؟ بدي احط select بتخربط. يلعن يلعن ايري. ايش اللي حكيت انه هو زبرا لا ينحني؟ نعم. سيف النار تحليت بالزبر لا ينحني، سيف النار والزبر كصلب لا ينتني. مين علمك عليها هاي؟ جليل. جليل. قدير على من يعيث فسادا. سيف النار ابو الحواجب. رقيق على على الضعفاء، على الأقوياء. اي اي والله اعطوني، والله اعطوني مصاري ببلاش. هو؟ لا بالكاش، لا بالكاشة. عند الكاشة تبعتي بقدر يعطوني مصاري. انا حاطط بصير يجيني مصاري مع الوقت. يعني طلع فوت على فوت على ال upgrades نمير، بعدين فوت على ال bonuses. Upgrade، بعدين على ال bonuses. ما احمد نطلع على راس عمارة كثير طويلة. يلا نشوف وين حكيت لي ابو فوت بوت؟ على ال upgrades بعدين bonuses. XP ولا فلاش؟ لا مش XP عندك، لا طلع عندك bonus cash transfer rate، يعني hourly cash transfer of 500. يا عملتها. هسه انا مثلا هسه لما كبستها بعد ما حطيتها بالاول اجاني هسه 6000 زيادة ببلاش، لا حتى 6800، يعني 7000 تقدر تقول. يعني شايف اكثر وانت عم تلعب بصير يجيك. Revival needed limited. انت؟ مرة بموت. بعيشك بعيشك، استنى شوي، يا ما بقدر اصلا. بس كيف متت؟ بعرف. نزل علي زي اشي. ابصر مين طخك. اي revive اي كباس يعني بال Xbox. قوم تقوم. اروح النيكا ولا يا ابن الشرموطة اخو المنيوكة. بس تعال اعلمك من وين بتاخذهم هذول. اكبس على يعني بالضبط على ال select. بالضبط شايف وين عندك محطوط كاشي؟ من هون، من هون. وين كاشي؟ اكبس لغاد بتاخذ، اكبس انت بلكي بيطلع لك اشي هسه. Complete. اخذتن؟ Current cash 20000، cash transfer 0، transfer complete. حلو حلو، يا زدولك مصاري. ايه قول اكبس شوي على على ال select عندك. ايش مبين عندك ال MS فوق قد ايه؟ 82. عم بطخ علينا، علينا نمير. ليه انا اقل منك؟ شو بعرفنا. انت انت قول لي. بس ما انت مش عندك احسن. انا واصل كابل. طيب انا مش موصل واكثر اقل منه. بلكي عشان ال server ما ابصر وين. That's done. What's next? بس يلا هات نطلع. اسمع بنعاود نفوت عليها بلكي بكره يلي بعدها انت بتقدر انت. هي هاي يا اخي بكره صباح الخير. اللي هاي انت كل اشي.